نحن كنا بال time out نركض تناخذ scoop ات او نعمل شيء boom. أنطوان شويري شخص من الصعب انه يتكرر اليوم ولا بكره ولا بالمستقبل. ما في نادي كان يعوز الا ما يدق بابه، الا الله يقويكم يا شباب، بس مهم انه تطوروا لعبه كرة السلة.